يا ولا فامي، السلام عليكم، نتمنى كاملكم تكونوا بخير وعلى خير. بزاف الناس سولوني على دي تي، على لو بروغرام ولا لا بروسيدور ا دي تي ماروك. جيت لهاد البلاصه هادي اللي شويه كالم ما فيهاش الصداع. لاول مره كيشوفني معكم سمير، ايتيديون اون دي تي ميزور فيزيك هنا في بلوا. دزت من ديك لا بروسيدور ديال كومبوس فرونس. بزاف ديال الناس كيسولوني على الدي تي، على لا بروسيدور ا دي تي ماروك. الصراحه ما فيهاش لي بدا يجاوب كل واحد بوحدو. كل واحد خصك ديطايي ليه. قلت اللهم ندير واحد لا فيديو، ندير دو فيديو اون فيت، وحده فيها لي زيتاب ديال لا بروسيدور اديو تي ماروك، والاخرى خاصه بلونتروتيان اديو تي ماروك. غنحاولوا ندير واحد ليكزومبل كيفاش انني نختار لا فورماسيون اللي بغيت انا في الدي تي. دابور خصنا نعرف واحد القضيه، اشنا هما كاع لي فيل اللي فيهم ديك لا فورماسيون اللي انا باغي في الدي تي. ودو بليس خصها تكون ابارتيان بروغرام ادي تي ماروك. كاين واحد لو لين غنخليه لكم في الديسكريبسيون ديال لي تينيت. كتدخلوا لهنا، كاين ديبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي، سيليكسيوني ان ديبلوم. غتختار لا فورماسيون اللي باغي نتا. باغ اكزومبل نختارو شيمي. غيطلعوا لك كاع لي فيل اللي فيهم دي تي شيميك ولا شيمي، و دو بليس كي ابارتيان بروغرام ادي تي ماروك. يعني كاع لي فيل اللي غيطلعوا لك هنا، فوالا: اورليون، تولوز، ليل، لو مون، غرونوبل، كلشي لي فيل. مثلا غنختار بيتون باغ اكزومبل. غنجي هنا غندير دي تي شيمي بيتون، فوالا. غنجي هنا غندير بليس، فوالا. نختار لا سبيسياليتي بيان سور اللي باغي انا، لي ماتيريو، هادشي على حساب نتوما شنو باغيين. هذا اكزومبل. هنا الخوت كتلقاو جوج حوايج هنا فين خاصكم تردوا البال. هنا شحال من واحد كيتصيد كيمشي كيختار هادي اللي ماشي لي كي نابارتيان با او بروغرام اديو تي ماروك، كيختار هادي. ابري اوتوماتيكمون كتجي غوفي. هنا لا خاصكم تردوا البال، خاصكم فو شوازير هادي اللي فيها اديو تي ماروك باش تاكدوا. كتدخلوا لهاد لو لين هذا، فوالا. هنا فهاد الطابلو هذا كيطلع لكم هنا ايتابليسمون اديو تي ماروك، فوالا. اون فوا كتلقاها صافي كدير اجوتي لا فورماسيون سيليكسيونامون بانيي. خصكم تردوا البال بلي راه ابارتيان بروغرام اديو تي ماروك. راه الا مشيتو اختاريتو هادي اللي ما في اللي كي نابارتيان با، راه غتجيكم اوتوماتيكمون غوفي. وهاد لو لين هذا راه كاينين كلشي لي سبيسياليتي هنايا، فوالا. كلشي لي سبيسياليتي وغيطلعوا لكم كاع لي فيل اللي فيهم ديك لا سبيسياليتي اللي باغيين نتوما. باردون، جيني اندستريال باغ اكزومبل، فوالا. غيطلعوا ليا كاع لي فيل: شارتر، ليون، بيربينيون، اكسيتيرا اكسيتيرا. وراه غنخلي لكم الديسكريبسيون. الاغلبيه فيكم دابا جاتو لا بري سيليكسيون، تهز في لا بري سيليكسيون باش انه يدوز لونتروتيان. ما عرفتيش كيفاش كدوز ديك لا بروسيدور، ما عرفتش شنو غدير، ما عرفتش ميم با كيفاش غادي تخلص ديك 35 اورو اللي خصك انت دابا تخلصها. بقى معايا غنشرح لك كلشي حتى الاخر. ودابا غنهضر على هاد لي زيتاب هادو ديال هاد لا بروسيدور. هاد لا بروسيدور ديال اديو تي ماروك كما كتشوفوا هنايا. لا بروميير ايتاب ديال من 1 مارس ل 12 مارس لو دوسيي ديالكم كيتيفاليو من طرف هاد ليكيب هادي. ولا دوزيام ايتاب هي يصيفطوا لكم يعني لي ريزولتا ديال هاد لا بري سيليكسيون، يعني كيقولوا لكم واش تهزيتي باش انك تمشي دوز اونتروتيان باش يعني تكمل لا بروسيدور، او لا ما كتهزش بصفه نهائيه. اون فوا ما كتهزش راه صافي، راه ما يمكنش لك انك تكمل لا بروسيدور. يعني اوتوماتيكمون بحال قلتي عندك لي غوفي ديال كلشي دوك لي ديوتي اللي عندك. ومن هذا المنبر هذا كنقول لكم الا كنتي باغي تدفع ديوتي ما تريسكيش تدفع ليهم 5 ولا 6 ولا 7 ديال الديوتي، باسكو عندك ها 7 ديال لي شوا. حاول انك تختار غير 3 ماكسيموم 4، حيتاش المشكل الا مشيتي حتى ما تزيتيش في هاد لا بري سيليكسيون يعني راه اوتوماتيكمون دي غوفي. والمشكل هو انه كاين دابا كاع الناس اللي عندهم دي تري بون نوت، عندهم 18 17 16 وعندهم سي 1 سي 2 في تي سي اف وما تهزوش. يعني شي حاجه اللي ما نفهموش الصراحه انا ما فهمتهاش. يعني كتلقى واحد عنده مثلا غير 14 13 وعنده بي 1 بي 2 وتهز في لا بري سيليكسيون.
هادي ديال هاد العام ما فهمتهاش، ما عليناش. الا كنتي تهزيتي كيصيفطوا لك هاد الميساج، ما تهزيتيش كيصيفطوا لك هاد الميساج. بالنسبه للناس اللي ما تهزوش، بون كوراج بوغ لا سويت. وبالنسبه للناس اللي تهزوا صيفطوا لكم هذا الميساج هذا، يعني شنو كيقولوا في هذا الميساج هذا؟ تو سامبلومون قالوا لكم بلي راه غادي دوزو اونتروتيان، راكم تهزيتو في لا بري سيليكسيون، غادي دوزو اونتروتيان، مي داك لونتروتيان غيكون ما بين 14 و 23 جوان، يعني في شهر 6. و افون دو باسي سيت اونتروتيان يعني خصكم ضروري تخلصوا واحد 35 اورو، حيتاش كما قلت لكم هاد جي تي ماروك راه واحد لا بروسيدور باردون اللي هي بوحدها. فوالا دابا كيفاش غادي تخلص هاد 35 اورو؟ الوغ دابا غادي ندويو على لو بايمون، وكاملكم غيوصلكم بحال هذا الميساج هذا. هذه راه ديالي انا القديم، غيوصلكم اون فيت بحال هذا. فوالا غيقولوا لكم لونتروتيان كاين في ديك لا بيريود ما بين 14 و 25 جوان، وغيطلبوا منكم انكم تخلصوا ديك 35 اورو كما كتشوفوا هنا بكارت انترناسيونال. الاشكال اللي كيتطرح هنا هو الاغلبيه ما كتكونش عنده هاد كارت بانكير انترناسيونال. شوف دي بارون الا عندهم مزيان يعني تخلص بها عادي، الا ما عندهمش شوف شي واحد هنا في فرنسا كتعرفو يخلصها لك. سينو غادي تمشي لا بنك موافا بنك باغ اكزومبل، غتقول لهم بغيت نحل ولا بغيت ندير واحد لاكارت بانكير انترناسيونال، غيقول لك راه ضروري انك تحل معنا كونط. كتحل معاهم كونط صافي كيديروا معاك تشد عندهم رونديفو كدا، تتحل كونط عادي جدا. كدوز واحد 15 جور صافي كتحل الكونط، كدير لهم ديك لاصون. يعني 35 اورو راه تقريبا غطيح لكم بواحد 365 درهم، غيحطوها لك هما في لاكارت ديالك. صافي اون فوا كتحط لك يعني ديك لاصون في لاكارت بانكير ديالك، كتجي كتكليكي على هاد بايمون سيكوريزي. اون فوا كتكليكي عليها، باش انا الا كليكيت عليها يعني ما يخدمش ليا اللين. وواحد النقطه، هاد اتونسيون لو ليا سي دسو ني با فالابل ولا ني فالابل كون سول فوا. يعني الصراحه انا بالضبط هاد القضيه ما فهمتاش، حيتاش شحال من واحد تيدخل داك لو ليان وكيخرج عادي، ويعني اللين ما كيطرى ليه والو. ما عليناش، كتدخل لو ليان كيطلعوا لك هاد التويشيه هادي. هنا كاينين كاع لي زانفورماسيون ديالكم. فوالا يعني الريفيرونس، لادريس، البرينون، لو نون، داكشي كامل. غير واحد القضيه يعني ردوا البال، شوفوا هادوك لي زانفورماسيون تاكدوا منهم واش صحاح. و ابري ما كتكليكوا على ديك بايمون سيكوريزي كيجيبوكم هنا كتختار النوع ديال لاكارت بانكير اللي غادي تخلص بها. كما قلت لكم خص تكون يعني انترناسيونال. صافي اون فوا كتختاروا لو موين دو بايمون باردون، كيجيبوكم هنا باش انكم تدخلوا لي زانفو. نيميرو دو كارت راه كيكون دوسي في واحد 14 الرقم تقريبا، كديروا فان دات دو فان دو فاليديتي. هادشي كامل هاد المعلومات غتلقاوهم في لاكارت بانكير ديالكم. صافي لي 3 ديرنيي شيفر كتلقاوها حتى هي في لاكارت بانكير ديالكم. ابري كديروا فاليدي. فاش كديروا فاليدي فوالا كيجيبوكم هنا. فاش كيجيبوكم لهنا راه ضروري كيتصيفط لكم واحد لو كود في النيميرو ديالكم. يعني النيميرو ديال باش حليتي داك لو كونط ولا ديك لاكارت، داك النيميرو ديال التليفون راه كيوصلكم واحد الكود. هذاك الكود غتدخلوه هنايا وغديروا فاليدي. صافي اون فوا كتدخلوه كديروا فاليدي فوالا كيجيبوكم هنا. بايمون ريفوزي. علاش كيعطيوكم هاد بايمون ريفوزي؟ سوا دوك لي زانفورماسيون اللي قلت لكم تاكدوا منهم، سوا كيكونوا غالطين يعني تاكدوا منهم، سوا كتدخلوا بكارت ماشي انترناسيونال. راه لا كارت خصها ضروري تكون انترناسيونال، حيتاش ديك لاصوم اللي كتقطع راه كتقطع هنا في فرنسا، ما كتقطعش في المغرب. وما يمكنش دوز واحد لاصوم بواحد لاكارت اللي هي ناسيونال، خصها تكون ضروري انترناسيونال. صافي اون فوا كتخلصوا ما يطلعوش لكم هذا بيان سور، كيصيفطوا لكم في الجيميل ديالكم، كيصيفطوا لكم هذا الميساج هذا. فوالا بونجور vous venez d'effectuer le paiement. صافي وكيصيفطوا لكم هذا وكتكونسيرفيو هذا الميساج هذا كتكونسيرفيو. الوغ من بعد ما تكلمنا على كيفاش انكم تخلصوا ديك 35 اورو، ما عرفتوش دابا شنو غديروا. الصراحه vous n'avez pas grand chose à faire.
ما عليكم الا تبريباريو لونتروتيان اللي كاين في ديك لا بيريود ديال اونتر 14 25 و 24 جوان. يعني فهاد كيفاش غتختار هاد الوقت باش دوز هاد لونتروتيان هذا. اون فيت ماشي بحال داك لونتروتيان ديال كومبيس فرانس تمشي تدخل الكونت ديالك وتمشي للكرينو تختار الوقت اللي بغيتي. غندوي لكم على حساب ليكسبيريونس ديالي انا العام الفايت. حنا ما كانش هكا، حنا كانوا صيفطوا لينا ميل، يعني انا كانوا صيفطوا ليا ميل، صيفطوا ليا لو 12 جوان، يعني ما كانش كان باقي 3 ايام ولا يعني افون بشي سيمانه ولا 5 ايام 4 ايام غيصيفطوا لكم واحد الميل الا بقاو على نفس السيستيم. اون كونت المهم هو دوزو لونتروتيان. صيفطوا ليا ميل بروبوزاو عليا واحد لا دات 18 جوان ما بين 8 و 10. قالوا لي كاودي راه بروبوزينا عليك هاد في هاد الوقت وهاد لا دات، وبعدا هاد لونتروتيان راه اون فيزيو كونفيرونس غدوزو اون ديستونسييل، وانا كانوا سيبوزاو عليا بار سكايب. كاين اللي ما سيبوزاوش عليه سكايب، سيبوزاو عليه ابليكاسيون اخرى نسيت عليها سميتها. دوكو قالوا لي الا اكسبتيتي هاد لا بروبوزيسيون فوالا صيفط لينا لا ريبونس ديالك في هاد الميل هذا. ما تهزوش هاد الميل وتصيفطوا ليهم، راه يقدروا يصيفطوا لكم ميل اخر. وهما راه ماشي واحد الجوري اللي كيدوز لكلشي، راه كاين الاف ديال بنادم، راه كيكون بزاف ديال لي جوري، كل واحد تيعطيه واحد المجموعه واحد الجروب. وصافي قالوا لي الا ماشي بوسيبل زعما دوز في ديك الوقت جاوبنا وقول لنا راه اعطيني شي خينو اخر. نتوما الا كنتو ديسبو غتقول لهم فوالا راه جي اكسبتي، ما كنتوش ديسبو غتقول لهم بدلوا لي هذا الوقت هاجي اولا هذا النهار. هنا ردوا البال، الا كان عندكم الويفي في الدار، الا كان عندكم الويفي مشروع دير 3 جي ولا 4 جي يكون احسن. وبالنسبه لتسالوا بزاف كيقول لك فين ندوزو، واش في بورطابل ولا في بيسي؟ انا بيرسو كنفضل البورطابل حيت لا كام ديالو بلوز او موان كتكون مزيانه على ديال البيسي. في الاول غيطلب منك انك فوالا تبريزونتي لي لا بياس ديدونتيتي ديالك، غتبريزونتي عليه عادي صافي وغدوز لونتروتيان. ابري اولا هنا قال لك راه لي دوموند سول خاصك تكون بوحدك في ديك لا شومبر فين غندوز، غتكون بوحدك وما يكونش حداك الصداع، وتكون عندك كيما قلت لكم بون كونيكسيون. وهذاك اللي غيدوز لك يقدر يدوموندي لك انك تصيفط ليه دي دوكيمون بنامبورت لي ريزولتا ولا لي بولتان ولا اي حاجه ولا تي سي اف ولا اي حاجه، يا اما من قبل داك لونتروتيان ب10 دقائق بلوز او موان، اولا من بعد كاع لونتروتيان، اولا في وسط اونتروتيان يقول لك صيفطهم لي دابا نيت نشوفهم. يعني دوك لي دوكيمون ديالكم كاملين حطوهم كيما فين غدوزو. كنتو غدوزو في بيسي حطوهم في بيسي، في البيرو كنتو غدوزو في بورطابل حطوهم في يعني عندكم في بورطابل. جاوبتهم فوالا جي اكسبتي. هنا كتصيفط ليهم السميه الكنيه فوالا مون ايدونتيفيون دو سكايب. انا كنت غندوز سكايب، يعني خصك تصيفط ليهم هاد ليدونتيفيون هذا اللي ما عرفش كيفاش يجبد هاد ليدونتيفيون. فوالا اون فوا كتكونيكتا في سكايب ديالك كتدخل لمون كونط، كتجي كتكليكي على اون فوا كتدخل الكونط ديالك ها هو كيطلع لك بسودو سكايب، هو هذا وهذا غتجي ليه كوبيي وتحاول انك ما تغلطش فيه. الوغ سينو يقدروا يصيفطوا لكم حتى لا كونفوكاسيون ديال لونتروتيان باش انكم دوزو لونتروتيان. انا كانوا يصيفطوا لي ميساج وكاينين يصيفطوا لهم هاد لا كونفوكاسيون بحال هكا فوالا لو ميم ميساج، غير هو كاين هنا واحد طابلو فيه النيميرو ديال لي كونديداتور وفيه لا دات فاش غدوز الوقيته وفاش غتسالي. هو نورمالمون دو باز فيه 15 دقيقه، ولكن كيمشي حتى ل 20 دقيقه المرات حتى ل 25 دقيقه الا تلقيتي مع شي مفلس. دونك فوالا نقدركم تجيوكم حتى هاد الكونفوكاسيون. صافي اون فوا كدوزو هاد لونتروتيان هذا اللي غادي ندير عليه هو
حتى هو واحد لا فيديو اللي بوحدو، حيتاش هو فيه بزاف ما يتقال، بزاف ديال لي كيسيون. لا ديفيرونس اللي كتكون ما بين هاد لونتروتيان ديال اد تي ماروك وديال كومبيس فرونس هو انه كيركزوا لك بزاف على تي. يعني خصك تعرف شنو هو تي، فين كيتقرا تي، شحال من عام فيه. دابا راه ولا تي باشلور يونيفرسيتير دو تكنولوجي، غتولي فيه 3 سنين وماشي عامين. ويعني كيفاش داير هذا البروغرام داكشي باش شنو هي لي كاركتيرستيك ديال تي. يعني كاين Alors, كما قلت لكم après ما كدوزو l'entretien à partir de juillet du mois juillet يعني غيبداو يجاوبوكم. وهنا كما قلت لكم كاينين يعني 3 possibilités soit refus soit liste d'attente. يعني كاين اللي كيكون في liste d'attente و après كيجاوبوا بواحد لا ريبونس اللي هي favorable. باغ كونطخ الاغلبيه يعني شي ما جاوبوش شي كيقول لي فوالا ما كايناش بلاصه اكسيتيرا اكسيتيرا. سوا يعني كتكون واحد بري سيليكسيون او لا بري افيكتاسيون. بري افيكتاسيون باغ اكزومبل انايا كانت جاتني بري افيكتاسيون في 7 جويي فوالا. قالوا لي ليتر دادميسيون ولكن هذه بري افيكتاسيون. شنو هي افيكتاسيون؟ افيكتاسيون هو مثلا كتكون اختاريتي انت مثلا باري مثلا او مارسي او مونبوليي 3 مثلا ديك ولقاو لك بلاصه في شي مدينه اخرى، ما لقاوش لك بلاصه في هاد الثلاثه اللي اختاريتي انت. مثلا لقاو لك بلاصه في ليل ولا في فالنسيان ولا في شي قند بحال هكا، كيلوحوك لتما. يعني هو داكشي كيسولوكم في لونتر، داكشي علاش كيسولوكم في لونتروتيان واش الا ما لقيناش لك بلاصه في هنا واش ماشي مشكل نلوحوك لشي مدينه اخرى. انت ديك الساعه كتقول لهم ماشي مشكل غير سيبوني فين ما سيب. فوالا هنا كيقولوا لي يعني ابري ما تشد لي ريزولطا ديال ليكزامان ناسيونال غتصيفطوهم لينا باش حنا نعطيوك واحد لادميسيون ديفينيتيف. يعني داكشي علاش اللي قلت لكم ليكزامان ناسيونال ضروري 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 انكم تخدموا فيه. وهاد لادميسيون هادي كما قلت لكم فوالا كانت لافيكتاسيون البلوا و اكسيتيرا اكسيتيرا. صافي وهنا قالوا لي زعما الا اكسبتيت هاد لو شوا هذا خصني نصيفط لهم يعني ميساج في هاد الميل هذا. يعني لو ديرنيي ديلي كان هو 16 يعني عطاوني سيمانه باش انني نصيفط لهم. و قالوا لي فوالا نصيفط لهم لي ريزولطا ديال الباك ناسيونال. و اون فوا اكسبتيت هاد لا فيل هادي وهاد لا فورماسيون اللي كما قلت لكم راه ما يمكنش انك تبدل الا مشيتي حتى جيتي مثلا وبدلتي لا فيل وكانت غطرى ليا انا فاش يلاه جيت راه غادي تانولا لكم الفيزا. ولا تانولات لكم الفيزا راه غادي يرجعوكم للمغرب. Voilà, هنا كيقول لكم une fois le relevé de notes reçu par la DUT examinera vos résultats, se prononcera pour une admission ou non. يعني راه après ما كيعطيوكم كاع البري افيكتاسيون اولا ديك لاكسبتاسيون بروفيزوار راه après يقدروا يغوفيزيوكم الا ما كانوش عندكم يعني النقاط مزيانين في ناسيونال او الا شافوكم زعما عندكم واحد لا شوت اللي هي خايبه بزاف في لي ماتيير سيرتو سيونتيفيك في ليكزامان ناسيونال. فوالا. غنكونوا سالينا هاد لابارتي الاولى. ابخي غندير لكم لابارتي الثانيه على لونتروتيان كيفاش كيدوز سيرتو غدوز اون ديستونسييل يعني في سكايب كيفاش كيدوز داكشي. ابخي غندير هاد لابارتي هادي. وبالنسبه اللي كيسولوني بزاف كيسولوني على النقاط ديالي وانا لافونتاج اللي كان عندي هو انني دفع ديو تي ميزور فيزيك. هاد لا سبيسياليتي ما كاينش بزاف اللي دافع ليها. و باغ كونطخ كانوا عندي واخا هكا كانوا عندي نقاط مزيانين ما تحقرونيش. عندي بي 1 393 وعندي جبت الباك ب 15. الجهوي هو اللي تيحني كنت جبت فيه 12 والمراقبه كان عندي 17. يعني لا مويان جينيرال كان عندي 15.17 ولا شي حاجه بحال هكا. يعني ماشي شي حاجه. واحد النقطه اخرى اخويا ضروريه هي لونتروتيان. يعني بازولي على لونتروتيان مزيان بريباريو ليه. يعني يقول لك سي كوا ديوتي تعطيني ديوتي ستاج ديبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي في عامين دابا ولا ديوتي اللي فيه 3 سنين كيس بريبار دون ان انستيتيو يونيفرسيتير دو تكنولوجي ماشي في يونيفرسيتي هو غطاش اليونيفرسيتي باش كيتميز فيه لي سي ام فيه لي تي بي فيه لي تي بي بزاف فيه لي تي بي راه واحد 65% ديال البروغرام ولا 60% ديال لي تي بي كاين بزاف لي تي بي. البروغرام شارجي لا ديفيرونس اللي كاينه بينه وبين ليسونس هي انه هو كونكادري بليز كونكادري. يعني في مثلا الا كنتي كتلقى في ليسونس مثلا 100 واحد 150 200 واحد راه حنا في الجيب 45 واحد باقي كيقسمونا على 4 ديال الجروب. يعني يلاه كتجي 10 ما بين 10 و 14 واحد لا كلاس. يعني البروف قريب ليك
داكشي كونكادري كيانسيستيو بزاف على الغياب، كيانتيروجيو بزاف بنادم سيرتو في لي اي ماده تحط لك على بالك، لا ميكرولوجي الميكانيك شيمي الكترومagnétisme ترانسفير تيرميك كلشي داكشي فيه البراتيك ولا سيونس دو براتيك فيها 3 سوايع ونص. فكنهضر على السبيسياليتي ديالي انا وكنشوف لومبلوا دي حتى لي زوطر سبيسياليتي راه لا ميم شوز. يعني راه كان شي حاجه اللي براتيك شي حاجه اللي بروفيسيونيل صراحه عجبتني شي حاجه اللي بروفيسيونيل واخا في الاول كان داكشي صعيب كتجي من المغرب حتى حاجه ما كتعرفها يعني فهمتي شي حاجه تيوري ما عمرك شفتي حتى جي بي اف ما عمرك شفتي والو. مع حنا تبارك الله عندنا لي ماتيريال داكشي افونسي عندنا في المغرب داكشي علاش ما كنديروش لي تي تي. عانيت من الانفورماتيك حيت ما عندناش انفورماتيك في المغرب وبزاف د الحوايج عانيت فيهم ولكن هي كدوز اس 1 الحمد لله باغي دوزها كدوز اس 1 ابري كيجيك داكشي عادي يعني كتدخل معاهم في لين انت كتكون ديك الساعه كتكون باغمي لي برومي. فوالا جو كخوا كو جي في لو تور. الا كان عندكم دي كيستيون حطوهم في لي كومونتير اولا هو الكونت ديالي انستغرام دخلوا صيفطوا لي ميساج ونتمنى يكون هذا الشيء عجبكم، نتمنى تكونوا استفدتوا. غادي ندير لا بارتي الثانيه على لونتروتيان اديو تي ماروك اللي كاين فيها شي حاجه اللي زوينه بزاف وغادي انا متاكد غادي تنفعكم بزاف خصكم تعرفوا لاستيوس ديال داكشي كيفاش داير. وهذا ما كان الخوت، نتمنى يكون هذا الشيء عجبكم. الا عندكم كما قلت لكم دي كيستيون بوزيوهم في كومونتير ولا دخلوا عندي الانستغرام واللي جاتو اللي ما تهزش في لا بريسيليكسيون بلا ما يبقى فيك الحال. راه انت كدير بلون ا بلون بي راه كيجي لك واحد البلون اللي حسن منهم كاملين صراحه. كما طرا لي انا راه المدينه اللي كاين فيها انا راه كاع ما اختاريتها في لي شوا ديالي وكنت افيكتاسيون يعني كما شرحت لكم افيكتاسيون. وبقيت اكتشفت بلي هنا حسن ليا من بزاف د البلايص اللي كنت انا باغي يعني اللي كتبها لك الله هي اللي غتشوفها والله يسهل عليكم وتهلاو ليا في راسكم بزاف.